بعدين بحكي لكم اياها، مش مهم. هلا عديت الثلاثة براسي بسرعة بدون ما اقول. بدك ترد ولا لا؟ لا. في بينا خطوة طيبة الربلية حبتين، خديني من اللي فيا، حطي فيا كل خير، ما تبعديني عنك حنسى مري بيديك. مش كده يا قلبي مرة واحدة ليلي طال، في حزن جوايا مش سايع حتى الحيطان. ياما قلبي ضحى بدم بس ما حدش دم. طب خدني من اللي فيا وحزني في حضني، وعديني إن أبقى قربك، ابعديني عنهم قبلك، قلبي مش عاوز غيرك. وازاي اللي بقلبي بس يتقال ما بحبهاش أمال. تيرارارارارا تيرا تيرارا خدني. فكرتك أخ طلعت فخ. رضاك يا أمي. شفتوا هالحركات كلياتها والحرادة هاي اخترعتها هلا، حرادة كلها على بعضها ما بتشغلني. I don't care صراحة. وفاحت ريحة البارود ويلا. حبيبتي يا ريم، حب وحنان. كيف خالته؟ فينا ما نجيب سيرة الأمهات بال live؟ كيف خالته؟ كيف أمك؟ أي صياغة بالدنيا سيرة الأمهات بلاها؟ إيه؟ طق العرق عندي لأنه إيه بصير جيب سيرة الأمهات أنا كمان. اتفقنا؟ هيك بعتنا بقشرة بصلة. لا لا يا حمادات، والله ما ببيعكم بمال الدنيا. أكتر شوي ما بيأثر. لا والله، لا والله ما ببيعكم حمادات انتو. لا فعلا انتو الحمادات ببيعهم. قبر قلبي إلهي. بيقولوا انك جذاب لدرجة العذاب، صح؟ صح، بس انتو مو كلكم بتعرفوا. كيف الحجة؟ لك اتفقنا نحن. ايه؟ أنا في اتفاق بيناتنا انه سيرة الأمهات بلاها. برهوم حبي. حياة المشاهير صعبة. حرادة. بدي مشيها هي حرادة. احنا دوامين بسوق الحرادة مش الحراديد. حراديد، حراديد. هيك اتفقنا نحن، اتفقنا نزحلق على كل شيء الا اللغة العربية. ننزح كل شيء للغة العربية بس حراديد يفضى عينك. كشري يا اسطى، يا اسطى طالع على مصر بعد كم يوم اكل كشري وطعمية وفول. مين الحمادات قديم كان معي قبل ما اطلع داني؟ يخبرني اذا شيلها ولا خليها. احكيها بالتركي، احكيها. كيف شو هي اللي احكيها بالتركي؟ ثواني انا عم بنسى التركي. Yapma ya. Normalde nasıl konuşuyoruz? Unuttum. Vallahi unuttum. لا خليها اصحك تفكر تشيلها. هي بصراحة طولت كتير لانه يعني ما عارف وين نروح فيها. عم جدلها انا بالليل، بس انا حسيت احنا اخذين الموضوع بجدية كبيرة. لا تشيل دقنك، يلا بركة بكرة ما بشيلها، خليها. إذا ما لقيت حدا يتسأل علي أنا بتسأل على حالي. بعدين بقول ليش بيستلبسوني الحمادات. بود حفلة ألمانيا متى؟ بركي السبت. لا عن جد قريبا تقريبا. في حفلات بكل مطرح، حفلات لزوزة مهضومة مثلكم. قبرني ربكم. حسيتكم حتنمروا على او انا تنمرت. فهم عليكم، دفعوا على بعضنا. يا الله كم لانه عم عد لثلاثة بكل شغلة. قول اسمي. اس شخطة. اسم ماركة بودرة هاي. اس شخطة هي لازم يحطوها على ال keyboard تعمل نسخ. اس شخطة كلمة سرجتي هي اس شخطة. ليه اسمك اس شخطة على الانستغرام؟ نسيت اقول ام قبل ما اسرد على الشخطة. آسف. صار لي زمان ما فتحت معكم live، نسيت كيف الواحد بيفتح live. بس يعني انا هلا كيف الواحد بيفتح live عم بتذكر يعني. يعني انا بكل هالسرد شو بفهم منكم؟ كنتوا عم بتنقوا صار لكم شهرين مشان افتح live. اهلا live. خشوا علي بالذاكي شو بفهم منكم انا هلا؟ هلا اس شخطة مع ال H O شو بيعملوا؟ اكسجين واس شخطة شو بيعملوا؟ حساب على الانستغرام. سعيلة طلعت. خلص ما عاد نكت اليوم انا. ما عاد نكت. ما لي حمل تنمركم. قلت ام ولو ولو شو سر هضامتك؟ Good question. سؤالة يا عمو، سؤالة والله، سئيل أنا. كان يسموني على بالي سئيل أنا وصغير. فقرة جبران الخاطر هلا حليان، شو السر ومهضوم، شو سر هضامتك. بحبكم بحبكم، ترفعوا لي معنوياتي وحياة أمي، كثير بحبكم حمادات. دوروا قلبي، حبيت طلع عليكم، صار لي وقت انا ما طليت. ف انا ممنون على كل شي، وممنون على كل شي عم تعملوا لي اياه، والوقت اللي بتعطوني اياه بكل مكان كرمال كون انا منيح، وكرمال مشروعي الموسيقي. وإنه طول الفترة الماضية انتو كنتو حدي رغم كل الضغوطات اللي مرقنا فيها والصعوبات اللي مرقنا فيها.